حكايتنا النهاردة عن شخصية من شخصيات الحارة، وهو التمن العربجي. والتمن عنده حمار هزيل اسمه قرقر. في يوم من الأيام والبحر هايج والأمواج عالية على شط الأنفوشي في أحد نوات شهر طوبة، ارتفع الصوت والصريخ والصويت بسبب إن التمن العربجي بيتعارك مع مجموعة من الصيادين، لأنه مصر ياخد حمار وقرقر وينزل وسط الأمواج الهايجة. عايز يحمي الحمار بتاعه، والصيادين حاولوا يمنعوه من كده لأنهم متأكدين إنه هيغرق. وأهل الحارة من قاموسهم الثري اتعودوا إن هم يسموا الراجل القصير نص، وعشان مسعود العربجي قصير وهزيل وضعيف جدا فاحتاروا يسموه إيه، فاختاروا له التمن. التمن كان صعلوك أصيل من صعاليق الأنفوشي، وأخد اللقب ده بجدارة بفقره وهزاله وحالته المزرية. ومن العجيب انه اختار لحماره اللي ما يقلش عنه في الضعف والهزال اسمه قرقر على سبيل التدليل. التمن كان بيشتغل قدام باب حلقة الأسماك في الأنفوشي، كان بيستنى بعربيته الكارو المتهالكة وحماره الهزيل لحد ما يخلص مزاد الأسماك، فينقل طوايل الأسماك اللي فاز بيها المعلمين من الحلقة للأسواق المختلفة في اسكندرية، وكان بيرضى بأي أجر مع شوية سمك زي هدية من المعلم، ويرجع للحلقة يعاود الكرة. وفي نهاية اليوم تتجمع معاه تشكيلة هايلة من الأسماك يقف بيها قدام الحلقة عشان يبيعها للفقراء. بالليل يفك قرقر من العربة ويحط له كوم برسيم وشوية تبن، ويظبط لنفسه الجوزة والمعسل ويقعد يشد الأنفاس في كركرة متلاحقة. التمن ما اتجوزش لأنه ما يقدرش على الجواز لا جسديا ولا ماليا، ولأنه كان بيعول والدته العجوزة كان دايما يقول كفاية عليا بصرف على روحين، أمي وقرقر. عدت الأيام على التمن وهو على ده الحال، لحد ما في يوم من الأيام جاله حودة جراد صياد من اللي بتحوم حواليهم الشبهات، عرض عليه يدسله جوه طوايل السمك لفافات من المخدرات، وطلب منه يوصلها لزباينه لتضليل مكتب المخدرات. وتحت ضغط الفقر والحاجة وإلحاح جراد وافق التمن على المهمة بعفوية وبراءة. اتبدل حال التمن تماما، والفلوس جريت في ايديه، وغير عربيته المتهالكة لكنه احتفظ بقرقر. واتجوز التمن أخيرا من بنت زينب العمشة في بيت من بيوت السيالة، وبقت قعدة التمن المفضلة في قهوة الصيادين، لابس جلابية سكروتة ملونة وحاطط على رقبته لاسة حرير. طبعا التمن متنك ويحط رجل على رجل وينادي صبي القهوة، واللي بدوره بيرد عليه ويقوله وعندك قهوة مظبوطة وشيشة عجمي للمعلم التمن. يبتسم التمن ويديله نص ريال فضة على سبيل البقشيش. خلصت حكاية التمن العربجي، بس حكايات حارتنا لسه ما انتهتش. استنونا في حكاية جديدة من حكايات حواري بحري من إبداعات كاتبنا عباس حسين.